لو حبينا نقول أنا لازم أرتدي الزي المدرسي وكتبتها كده I must wear the school uniform. تعرف إن أنت كتبت الجملة غلط. ليه غلط؟ تعالوا نعرف مع بعض بقى. في البداية النهاردة هناخد الاختلاف بين mustn't, have to, don't have to, needn't, need, don't need. هناخد الاختلاف في الفرق ده كله بينهم وبين بعض. فمبدئيا احنا هنراجعهم كده بسرعة وبعدين هناخد تمارين كتير بقى، نماذج الوزارة، امتحانات السنين اللي فاتت، أسئلة على النظام الجديد. عشان الفيديو ما يطولش عليكم أنا بين كل جملة وجملة أنت تعمل ستوب وتحل وتفكر وبعدين تشغل الفيديو تاني وتسمع معايا الحل. هشرح لكم جملة جملة إن شاء الله، مش هتحتاجوا أي حاجة. نبدأ بقى على طول. أولا هناخد استخدامات must. إمتى بنستخدم must؟ بنستخدمها في 3 حاجات. 1، التزام شخصي. يعني إيه التزام شخصي؟ يعني أنا بألزم نفسي مش حد بيلزمني، أو أفكر نفسي بحاجة. يعني إيه؟ يعني مثلا إمتى محتاج تشتري هدية لواحد صاحبك فبتقول أنا لازم أشتري له هدية، I must buy a present for my friend. أو أنت مثلا هتتأخر بره فتقول أنا لازم أتصل بأبويا علشان أقول له إن أنا هتأخر النهاردة، فتقول I must call my dad to say that I'm going to be late. أخدنا رقم 1 التزام شخصي، حاجة من جوايا. رقم 2 يا شباب، لما أحب أدعي حد يكون مقرب مني دعوة قوية، أعمل له دعوة زي مثلا هتقابل واحد صاحبك فتقول له you must visit me at the weekend. انت لازم تيجي عندنا في الاجازه. او you must come and have lunch with us. انت لازم تيجي وتتغدى عندنا النهارده. دي اسمها دعوه قويه. يبقى لما التزم بالتزام شخصي انا اللي بلزم نفسي، او لما ادعو حد دعوه قويه، او نصيحه قويه. يعني ايه نصيحه قويه؟ يعني تقول لواحد صاحبك كده you must stop smoking. انت لازم تبطل تدخين. دي استخدامات must: التزام شخصي، دعوة قوية، نصيحة قوية. طيب ناخد mustn't بقى. باختصار mustn't بنستخدمها دايما في أي قوانين محرمة أو ممنوعة أو غير مسموح ليا إن أنا استخدمها. إزاي؟ أنت هتركن عربيتك في مكان والمكان ده ممنوع تركن فيه، فهتقول إيه؟ أقول لك you mustn't park here. It's not allowed. ممنوع تركن عربيتك هنا، مش مسموح. You mustn't touch the objects in the museum. ممنوع تلمس أي شيء داخل المتحف. You mustn't smoke in hospitals. ممنوع تدخن في المستشفيات. إذا لما يكون في شيء ممنوع أو محرم أو غير مسموح ليك إحنا بنستخدم كلمة mustn't. طيب ناخد have to، علشان have to دي بقى هي اللي مهمة. مبدئيا بنستخدم have to لما يكون عندنا إلزام خارجي. افتكر must كنا بنتكلم عن التزام داخلي، حاجة أنا اللي بلزم نفسي بيها. أما have to دي إلزام خارجي. يعني إيه إلزام خارجي؟ يعني أنا ماليش اختيار فيها بسبب قوانين، لوائح. زي مثلا أنت عايز تروح المدرسة فبتقول I have to wear the school uniform. ما ينفعش أقول I must، أنا لازم ألبس الزي المدرسي. I have to wear the school uniform. مثلا عايز تركب عربية فتقول I have to wear the seat belt. لازم ارتدي حزام الأمان. طيب مهم جدا ان احنا نعرف ان الجمع I والجمع have to، he she it أي اسم مفرد has to. لما تكون الجملة ماضي، أي حاجة بقى جمع أو مفرد بس تكون الجملة ماضي، بنختار had to، have to، has to، had to. ده مضارع وده الماضي منها. عشان كده لما تكون جملة مثلا أشرف had to attend the meeting yesterday. ليه had to؟ لأن الجملة أساسا ماضي. لو حبينا نستخدم النفي بننفي have to نخليها don't have to، has to doesn't have to، had to didn't have to. طب إيه معنى don't doesn't didn't have to؟ دي معناها أنا مش مضطر. يعني كلمة مش مضطر يعني براحتي، يعني أنا مش مجبر، يعني ممكن أعمل الحاجة دي أو ما أعملهاش. اديني مثال عشان نفهم أكتر. هديلك مثال دلوقتي. You don't have to go to the bank. I can lend you some money. أنا ممكن أسلفك فلوس. فما أقولش لواحد أنت ممنوع تروح البنك، لا أقول له أنت مش محتاج، مش مضطر إنك تذهب إلى البنك. أو لو أنت قلت لواحد مثلا you have plenty of time، أنت عندك وقت كتير.
You don't have to drive fast. مش مضطر انك تسوق العربية بسرعة ما انت معاك وقت كتير. اذا خدنا must، خدنا have to، خدنا don't doesn't didn't have to، خدنا mustn't. تعالوا بقى ناخد need. معنى كلمة need يحتاج، وبرضه تعبر عن الضرورة. زي ندى needs to work hard at school to pass the exams. عشان تنجح في الامتحان هي محتاجة، مضطرة، مجبرة ان هي تذاكر كويس. خد بالك need بنكتبها need او needs to بعدها المصدر، need to والمصدر. اما لو حبيت فيها في طريقتين للنفي، needn't والمصدر او don't need to. خد بالك needn't من غير to، اما don't او doesn't وجا بعدها need to والمصدر. ناخد بقى تمارين كتير ونفهم اكتر مع بعض. يلا بينا واحده واحده. نبدا بالجمل اللي كانت في نموذج الوزاره سنه 2020. You space show your passport when you travel abroad. انت عايز تسافر بره فيكون ايه your passport؟ should، must have to، may. اعمل ستوب للفيديو زي ما احنا متفقين وفكر وحل واسمع من الحل. الحل هيكون have to. ليه have to؟ احنا متفقين ان have to الزام قوانين، عشان كده ده قانون ان يكون معك your passport when you travel abroad. Number 2. I space walk home yesterday as I lost my money. Must، needn't have، had to، didn't have to. الجملة هنا معناها ان انا فقدت كل فلوسي، اذا كنت مضطر ان انا اروح. walk هنا معناها مشي، امشي على رجليا. طبعا ما اقدرش اقول مش محتاج امشي، طبعا لا انت لازم تمشي، لان امتى اساسا معكش فلوس فمضطر. طب والجمله ماضي اساسا فيها كلمه yesterday، اذا اللي اختار هيكون had to. جمله ثانيه you know what go to the bank I can lend you some money. انا ممكن اسلفك فلوس امتى؟ needn't to، don't have to، mustn't، can't. اللي اختار هيكون don't have to. طب ليه مش needn't؟ لان احنا متفقين ان needn't ما ينفعش بعدها to، لازم needn't بس. اما don't need to، don't have to. طب ليه ما ناخدش mustn't بتستخدم للقوانين الممنوعه بس، انا امنعك انك تعمل كذا. لكن انا بقول لك امتى مش مضطر، مش محتاج تروح البنك. جمله ثانيه بقى at her first school she's supposed to wear a blue uniform. had، must، could، has. طيب مبدئيا هنستبعد كلمه must، لان must ما يجيش بعدها to ابدا. هو كاتب to بعد الاسبيس عندك بعد النقط في كلمه to، لا يمكن تختار must ولا يمكن تختار could. اذا اللي اختار بين had to او has to، الاثنين بس اللي يجي بعدهم to. طب في بدايه الجمله بيقول لك at her first school، في اول مدرسه ليها، اذا الجمله ماضي، اذا اللي يختار هيكون had. I space phone my parents to tell them I'm going to be late home today. need، must، can، could. شوف الجملة تاني معناها ان انا هتصل بوالدي علشان اخبرهم ان انا هتأخر النهاردة. متفقين ان اي الزام داخلي من جوايا حاجة انا عايز اعملها بنختار كلمة تمام، اذا نختار يكون must. You space take that bus there is another one in 10 minutes. في اتوبيس تاني هيجي بعد 10 دقايق. يبقى you don't have to، you mustn't، you can't، you don't need. طيب مبدئيا عشان نبقى فاكرين don't need لازم معاها to، اذا ما بختارش don't need. طيب تاخد الاتوبيس ده في اتوبيس تاني بعد 10 دقايق، ما اقدرش اقول واحد ممنوع تركب الاتوبيس ده، ممكن يركب الاتوبيس، هو حر. اذا ما دام هو حر، كلمه حر بحريتي، اذا بختار don't have to، يعني مش مضطر، مش محتاج تركب الاتوبيس ده. في واحد تاني بعد 10 دقايق ممكن تنتظره. طب لو ركب الاتوبيس ده مفيش مشكله، طب لو استنى بعد 10 دقايق مفيش مشكله. معنى ان مفيش مشكله don't have to. طب امتى بختار mustn't؟ قلنا mustn't في القوانين الممنوع، ممنوع تعمل كذا. جمله تاني بقى لو جات لنا جمله زي كده بقى you are not allowed to smoke here. you aren't allowed to smoke here. aren't allowed to غير مسموح ليك ان انت تدخن هنا. this means الكلام ده معناه ايه؟ you mustn't smoke here، you don't have to smoke here، you are obliged to smoke here. A and C. يا ترى كلمة not allowed to تساوي ايه؟ not allowed غير مسموح، اي قوانين غير مسموحة ليك ممنوعة محرمة، ان نختار mustn't. اذا اللي يختار السليم هيكون you mustn't smoke here.
Which of the following is a strong invitation؟ أي جملة من الجمل الآتية strong invitation، دعوة قوية. Would you attend my sister's wedding؟ Do you want to attend my sister's wedding؟ Must you attend my sister's wedding؟ You must attend my sister's wedding. إمتى بنختار must؟ اتفقنا بإلزام داخلي أو دعوة قوية أو نصيحة قوية. طب أنا عايز دعوة قوية إذن بستخدم must، إذن الاختيار الأخير هيكون صح. You must attend my sister's wedding. It was necessary for me to leave. كان ضروري علي أن أنا أغادر المكان. I mean that I had to stay. I had to leave. I have to stay. I have to leave. أولا الجملة ماضي إذا بختار had بس، إما I had to stay أو I had to leave. جملة مكتوبة it was necessary for me to leave، كان ضروري إن أنا أغادر. إذا معنى الجملة I had to leave. You space come and visit us again soon. You come and visit us again soon. Needn't need mustn't must. لما أدعى حد دعوة قوية بستخدم كلمة تمام، إذا الاختيار يكون must come and visit us. لازم تيجي عندنا زيارة. Did you make your bed؟ هل أنت رتبت سريرك؟ Did you make your bed؟ No. I space my mother did that. أمي رتبت السرير. I needn't to. I didn't have to. I shouldn't have. I won't have. جملة ماضي did you make your bed؟ No I didn't have to. didn't have to لأن الجملة ماضي أساسا. إن شاء الله تكون كده وصلت القاعدة وفهمتوها كويس وعرفنا نحل مع بعض التمارين. أي حاجة أنتم محتاجينها اكتبوها في التعليقات نرجعها مع بعض إن شاء الله. Goodbye.